السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد، نهار جديد، فيديو جديد. اليوم راني toujours في شلف. انا قالوا لي على واحد ال supérette خرج عندها شهر ملي حلوها. هذه هي راكم تشوفوا فيها. مع الاول وريت لكم parking تاعها، فيها ال parking يسموها واو، هي c'est vrai واو. تدخلوا لداخل عندهم كاع المنتوجات تاع الخارج، تحسبي روحك راكي في الخارج. هيا هنايا على الدخلة على اليمنى تاعك هاي تصيبي كاع كاين هذوك المكسرات، الحلوى كما راكم تشوفوا، الحصن فيها كلش. هذا وريش، هذا الكاوكاو، هذاك بقشورو، les pistaches، la noix de cajou. شوفوا هذيك الزريعه بنيه تاع هذه الزريعه اللي انا هذه نبغيها ناكلها. voilà، والحلويات كما راكم تشوفوا كل نوع، هذا la pistache، هذا اللوز، الكاوكاو، الحصون فيها كلش. وقالوا لي هذه M&M's je crois، قالوا لي وقيلات حلت عندها شهرين. voilà، هنايا هذا les produits ménagers كما راكم تشوفوا. هنايا هذا ال côté غير تاع الدراري الصغار، تاع les bébés. كاين كاع انواع les lingettes، انواع تاع les couches، كلش كما راكم تشوفوا. الشامبو تاعهم اللي يغسلوا به، كي تشوفوا نص مخلط، نص تاع صنع ممكن محلي وتجيبوا من الخارج. وهنا عندكم هنايا هذا دايرين ثلاثة تاع كسموهم تاع اللي يغسلوا به الكسوة واللي يغسلوا به اليدين، والثالث والله ما حسيتوش تاهو، دايرينهم ب 48,000. شوفوا هنايا ها من les shampoings، les déodorants، الحاصل شنو نقول لكم، بحال كيما الانتاج اللي عندنا حنايا في الخارج جابوه راه كاع لهنايا الواحد. هاي كيما هنايا هذه هنايا L'Oréal Excellence دير 100 على 100 هاي 167,000. donc انا كي درتها ولا 65 ولا شحال، كي درت لها حسابها، انا نشريها من غادي في وحده 11 اورو، 12 اورو. كي درت لها حسابها كي نشريها غاد par rapport لهنا، هنايا رخيص. كي درت لها حسابها تاع 11 اورو جاتني واحد قريب 200 200 mille ولا 220 mille. وهنايا شوفوا دير هاي هي قلت لكم 165,000، c'est-à-dire هنايا رخيص par rapport عندنا غاد. voilà، وعندكم كاين كاع راكم تشوفوا. هنا رحت من الجهة تاع les dentifrices aussi، les brosses، كاع تاع l'importation راكم تشوفوا. شوفوا les dentifrices كاين كاع كيما عندنا غاد كيما كاين هنايا. voilà، شوف هيا. ومن بعد رحت من جهة الماعين، من جهة الماعين فيها حاجة اخرى، ماعين ما نقولكمش، انبهرت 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 بالماعين اللي عندهم. شوفوا هنايا مقالي كاين كاع كيميات انواع تاع الغابيه. هذا خويا كان معايا، خويا فات غابيه ثقيلة كما قال لك مكسارين. فكما راكم تشوفوا فن ما شاء الله عندهم، ما نقول لكمش صوالح هايلين عجبوني، surtout الماعين. شوف الحاصل اللي تحوسوا عليها تصيبوها. شوف الناس اللي عايشين هنايا بالنسبة لهم غالي، في الحق غالي غالي، بحال ما يقدروش يشرو كيما هنا. شوفوا الطواجين هنايا مغليينهم les cocottes هذو، mais bon كما قال الله يحسن العوان وخلاص. هذا مكان هذه هي يقول لكم تاع l'importation، بحال كي تاع l'importation يغلوهم عليهم و c'est vrai بصح ملاح اثقال. شوفوا هنا les thermos كيفاش شابين، اشكال وانواع، فيها les couleurs، فيها كيما بغيتي. شوف وعجبوني. شوفي هذو الاخرين تاع كيما هذو هنا italiens mais جايين transparentes، كي هاك القهوة تبدا تطلع تشوفيها كاع كي تولي تطلع. شوفوا هنايا البراد تاع لاتاي شحال شابين، هذو les plats اللي نحطو فيهم. حاصل شنو نقول لكم، اللي ما شافهاش parce que قالوا لي جديدة عندها شهر من اللي حلت ولا شهرين هكاك، سقسيت كاين اللي يقول شهر كاين اللي يقول شهرين. بحال اللي ما شافهاش غير يروح يشرو يضرب جولة فما ويشوف فيها كلش، فيها الماعين، فيها الماكلة، فيها هذوك كما قلت لكم les produits تاع اللي شفتوهم دروك تاع التنظيف، فيها كلش، فيها الكسوة. à part الكسوة ما رحتش من جهتها parce que ما رحتش بكري وكانوا رايحين يبلعوا، ما غير قبط غير دوك تشوفوا مع التالي قبط غير الطابليات تاع الدراري تاع الدخلة تاع l'école. وشوفوا المشروبات فان هذو كامل حتى الغاد كاع مشروبات. والزيت اللي قال لك الزيت راه مقطوع، ما كاش منها. اروحوا هنايا هذا. في L'Oréal تاع وقيلا الثروات ولا شحال. وهاوني هذاك اليو كاين عافيه، كاين راه كاين ما شاء الله. اللي قال لك الزيت انقطع ومكاش ومن الناس، ما فهمتش انايا هذو الناس اللي يضحوا كاع معاك. mais هاي راكم تشوفوني شفتها بعيني، قلت والله غير صورته وريت لكم. شوفوا ما شاء الله، هاي يدير ريتلا دير 13000، وراهم كاتبين لهم باللي لازم ريتلا لوحده، ملي عندهم الصح. ريت اللي يجي يدي ريتلا هكا باش كاع الشعب كامل يدي. راكم تشوفوا بعينيكم ما شاء الله، راه الزيت راه كاين، ما راكم تشوفوا. هنايا رحت من جهة السمن، من جهة الزبده، من جهة الحصن، ما شاء الله فيها كلش. هاون هذا كسموه السمن، الزبده، فيها هذيك الصول، فيها كاع انواع. هيا وهنايا رحت من les épices، كما تشوفوا les épices كاين اللي تشروها كيما هكا بالساشيات. بعدك تشوفوني دوك تشوفوا من غادي كاينه بالميزان فاني كاينه ما شاء الله، كاين كلش ها كامل. هذو هما les épices. وهنايا شوفوا حبه الخردل، ايمن هذا النعناع والثوم. حبه الخردل كاين زوج انواع. شوفوا هنا لعبت شوية بالاخر، شوفوا فيها هذا الكحل راكم تشوفوها، وفيها هذا الاصفر. ها ايام بعد رحت من جهة كسموها les yaourts، les fromages او les yaourts فان ما شاء الله، كاين كاع اشكال وانواع. كاين crème dessert، كاين les yaourts nature، les yaourts avec fruits soit mixés ولا كيما بغيتي. وهنا رحت لل surgelé، هنا كاين تشوفوا هنايا الحوت، هذه كسموها هذيك، شتو الهضرة هاي تروح لي، كروفات، كاين كاع بصح surgelé. هيا وهنا من الجهة هذه تاع البيض، البيض فان تشوفوا تحت الكاشير. ومن بعد من غادي كي نصيبوا الفرماج. شوفوا البيض تاع les cailles، هاونا هذا البيض تاع les cailles السمان من les cailles، ها 12 حبه ب110000. هيا من هذو les fromages، انواع تاع كاع les fromages انتي ما تبغي بالميزان فاني كيميا. هذا des yaourts aussi ما شاء الله، بلادنا راه فيها الخير. شوفوا fromage aussi عندكم تاع La Vache qui rit، هاوني كاين تاع La Vache qui rit، وكاين هذاك الصنع المحلي، وتمام الصنع المحلي ذقتو هايل. وانا شوفوا عندكم الزيتون فان، الزيتون اشكال وانواع كما قال لك بالميزان، الحار، الهريسه، نتوما ما بغيتو. شوف ما شاء الله الخيرات اللي في بلادنا ما شاء الله ما شاء الله. voilà هاينا اللي قلت لكم عليهم les épices هاومنيه بالميزان، تبغوا تدو بالميزان تدو بالميزان. عندكم تاع الحب المطحون، شوف انا القرفه راهي عواد، كاين مطحونه، كاين كاع كنيه، نتوما بغيتو بالميزان، واللي يبغي يدي بال sachet يدي بال sachet aussi. هيا وانا هذه رحت هذه la centrale، هادو الطوابل دايرينهم تاع الماعين، شوف تاع la vaisselle دايرينها في هذيك في الطريق la centrale، دايرينها في الوسط. شوف هذا شحال عجبني هذا ال service تاع ديري فيه ديازوز ولا ما انت ما بغيتي جاي في bleu. شوفوا هنايا فين هادو ال service شابين ان شاء الله. شوف كاين في الابيض كاين الكحل. هذا فاني كاين شحال شباب في الغوص تاع قهوة ولا تاي فناجيلهم، شوف شحال شابين. وهذاك الاخر ال sous-tasse تاعو على شكل ورده. وهذه هنايا كسموها هذيك اللي نديرو فيها la fontaine اللي ديري فيها الماء، هاي بها بكيسانها هي وحدها وقيله دير 100,000. شوفوا شحال شابه، هي وحدها قد دير 100,000، والكيسان تاعها وقيله 18,000. دوك تشوفوا déjà راني صورت، لا 200,000، شتي غلطت، هي 200,000 غير وحدها. شوف البلاعة تاعها ترفديه وتحطيه، والكيسان وقيله 18,000. صار دوك يبان لكم في la photo. هذه هي، درت دوره خفيفة، ما بطيتش، درت ياك دوره خفيفة بحال صورت غير الصوالح اللي باينين. وهنا كما قلت لكم جيت الكسوة ما روحتش، صورت غير طابليات، بان نقول لكم الطابليات صايرة مخرجوهم للدراري. وهذا ال service ما شفتوش حتى من بعد عاود درت، عجبني شحال شباب، شايفين ال transparent وفيه هذوك المقطع حمرين، وهنايا من جهة البلاستيك. هذه هي la vidéo تاع اليوم. من بعد فات la caisse. الا عجبتكم ما تنساوش ال like. ايوا وال partage، وننصحكم روحوا ضربوا دوره parce que جديده، راه كيما حلت، اللي ما شافهاش. شوفي، اللي تحوسوا عليها كامل تصيبوها فمك، بالحرج هما شوية الغلا. هيا نقول لكم سلام.